السلام عليكم خوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. اليوم عزيزه المزابيه بغات تشارك معكم واحد الوصفه اللي كتصلح للسعال الشديد اللي شدات فيه الكحبه وما بغاش تطلق منه عليه بهاد الوصفه. هاد الوصفه خوتي خواتاتي كتكون من 4 المكونات، الا وهي البصله الحمراء، وغادي نحتاجو اللفت الابيض. هاد اللفت الابيض غادي نحتاجو له حيده، وغادي نحتاجو السكنجبير بودره، سكنجبير عرق ولكن بودره، وغادي نحتاجو زيت الزيتون. ندوزو المقادير خوتي خواتاتي على بركه الله. غادي نشدو خوتي خواتاتي هاد البصله نقشروها ونحكوها في حكاكه رقيقه بحال هادي، حكاكه رقيقه، واللفته حتى هي غادي نحكوها في الحكاكه الرقيقه. من بعد غادي نديروهم في زجاجه تكون معقمه، نديرو البصله واللفته اللي حكيناها رقيقه نديروها في هاد القريعه، ونزيدو عليها نصف ملعقه كبيره ديال سكنجبير بودره، ونزيدو عليها خوتي خواتاتي 2 الملاعق ديال زيت الزيتون كبار. انا بكثرة ما كندير الوصفات ولا عيني ميزاني، هادو 2 ملاعق. ومن بعد خوتي خواتاتي غادي نحركو فحال هكا هاد الوصفه مزيان، نحركو هاد المكونات في هاد القريعه، نحركو مزيان حتى يتخلطوا مزيان خوتي خواتاتي. منين نخلطوهم مزيان خوتي خواتاتي غادي نسدو عليهم في هاد القريعه ونديروهم في الثلاجه يوم كامل. سمعوني حلوا وديناتكم الله يجازيكم بالخير. غادي نسدو عليها في هاد القريعه اللي غنكونوا عقمناها ونديروها في الثلاجه يوم كامل، نديروها من الصباح حتى الليل، وناخذوا معلقه قبل ما نعسو في الليل، وثاني يوم ناخذوا معلقه كذلك، وثالث يوم 3 ايام ناخذوا معلقه كبيره. كل مره في الليل قبل ما نعسوا ناخذوا معلقه كبيره. منين ناخذوا اول يوم نرجعوها الثلاجه، ثاني يوم نرجعوها الثلاجه لان الحال سخون، دابا الجو سخون باش ما تفسدش لينا هاد المكونات. والى هنا كنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. اللي ما مشاركش في قناه ريم المزابيه يشارك ويفعل الجرس باش يوصل كل جديد، ويبارطاجي الفيديو، والدال على الخير كفاعله. وخليوا لي شي تعليق وديروا لي لايك الى عجبكم الفيديو. دمتم بخير والى اللقاء.